منيح بعد ما نمتي، لازم احكيكي. خير، في شي بالمستشفى؟ شو بكي خوفتيني؟ في شي؟ مش انت قلتي لي لازم نأمن لها لناي كل الظروف يلي بتريح لها نفسيتها؟ بلا. فإذا بعدي عن عادل وما تسأليني ولا سؤال. أمل، شو في؟ احكي شو في؟ هي عارفة إنه بحبك. قصدك مفكرة إنه بحبني؟ لا، عارفة إنه بحبك. عادل، لازم شوفك ونحكي. لا مش هون، أنا نازلة لعندك على المكتب.